مبروك. الله يبارك. صرنا تحت سقف واحد واخيرا. مبروك روحي. الله يبارك فيك. على فكرة كنت ناطرة هذا اليوم من زمان كتير. لك صحيح شفت لي بنت عمها؟ لا مو معقول شو قليلة ذوق. لك كيف هيك ما تركت شب من شرها ما رقصت معه؟ ولو لك عيب عليها تقول انه هذا عرسنا مو عرسها. روحي شو بدنا بهذا الحكي هلا نحن؟ ها؟ لا ولا اخوك، لك شلون بيعزم رفقاته من دون ما يقلنا؟ روحي مالك جوعانة؟ هي والله كثير جوعانة انا. صحيح على سيرة العشاء، أنا كم مرة أكدت عليك تحكي مع المطعم مشان الأكل، شلون هيك اليوم بينزلوه بارد؟ بكرة العالم ما عنده شغلة وعملة إلا سيرتنا. فعلا أنت ما خرج الواحد يعتمد عليك بشي. روحي الحمد لله هلا يعني كل المعازيم انبسطوا وطلعوا مبسوطين ومروقين ومكيفين. قولتك شو رح نتعشى؟ روحي هلا اكيد ماما عامله حسابنا ومعبيه البراد. لكن baby انت جهز العشاء لبين ما انا غيرت ثيابي. انا جهز العشاء؟ ايه لبين ما انا غيرت ثيابي. خربتي البيت روحي. يا الله يا الله. شو عشاء ما عشاء؟ روحي sorry حبيبتي، بس ما بدك مساعدة بالفستان؟ baby روحي. جمالك روحي. merci baby، merci كثير على العشاء. يا مليارين صحة. ميرسي على العشاء baby. شو؟ ميرسي على العشاء baby. صحة وهنا روحي. بس يعني بدي اقول لك شيء بس ما بعرف كيف. ما بتعرفي كيف؟ روحي انت ما بتقولي، انت بتأمري امر. يعني baby ليه ما شليت الجليات بس خلصنا عشاء؟ شو؟ شوف يا baby، مو انا وياك واحد؟ بعدين يعني انا عروس، معقول وقف هيك على المجلى واجي الجليات؟ لك المشكلة انا فيني طبع انه انا ما بحب بيت الجلي لتاني نهار. خلص هلا مرقية هالمرة، بكرة بينجلوا. بعدين روحي يعني لا تنسي انه هي ليلتنا ونحن عرسان صحيح baby، على سيرة بكرة، ان شاء الله رح ينطوا لي امك واخوك مشان على اساس يباركوا لنا. ليك baby، انا من قبل الظهر ما رح فيق، يحطوا ببالهم او يعني يقدروا من حالهم انه نحن عرسان ومن حقنا نرتاح. حبيبي لا تخافي لا تخافي، شو نطوا؟ انا قلت لهم بعد 40 سنة يفكروا يجوا لعنا. قصي. شو عمري؟ نسيان تقلي شيء؟ نكمل بلا. تعالي تعالي. حبيبي انتي الصمصوم تبع القلب، انتي الروح والعشق، انتي الغرام. لك معقول بعدهم نايمين بعد كل هالدق العمش؟ لك امي امي شوفي رمال الله، لك والله عيب، العالم لسه نايمه، لسه عرسان، لك امبارح كانت سهرة عرسهم، معقول عم دق على العالم من راس الصبح؟ والله عيب، كيف سيارتك واجيت معك انا؟ لك شو بكي جنيتي؟ امي نايمه. لك شو ما كنا عرسان قبلهم؟ لك انت بتعرفي ستك شو عملت فيني بالصباحية، الساعة 7 فيقتني مشان اشطف البيت وحضر الفطور. الله يرحم ستي ويرحم هذيك الايام. اسكتي بنتي، بدي اطمن عليها، شو بكي؟ وانا عم بقول لحالي البناية منورة. منورة بوجودك حبيبتي. اكيد جايين تصبحوا على العرسان. ايه والله، قبل الشحادة وبنتها. لا انتو الجيل الجديد الوقت تغير عندكم، يعني شو بدنا نقضيها حكي على الباب؟ تفضل تفضلوا نشرب فنجان قهوة. لا يسلموا ايديكي، هلا بنشربها عند رولا. لا والله الا ما تشربيها عندي، بعدين انت صار لك شهر وعدتيني بزيارة، الا ما تفوتي تشربيها. ايه ايه، وبالعلامة انت وعدتيني انه تقري لي الفنجان. ليش بتقري الفنجان؟ يعني على قدي مو كتير. ايه لكن على السريع الله يخليكي، لانه جايبين لهم فطور، ما بيصير هيك الاصول، ما بدنا نتاخر عليهم. يا ميت اهلا وسهلا، يا ميت اهلا وسهلا، تفضلوا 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 يا وسهلا، تفضلوا. ميت السلامة نور البيت، يا ميت اهلا وسهلا، يا ميت اهلا وسهلا. صباح الخير. لك صباح القشطة قولي، صباح العسل، صباح الجمال، صباح كل شيء حلو. كانت وقعت القهوة، فوتي حبيبتي اعمل لك فنجان قهوة على كيف كيفك. لا شو بكي؟ baby التخت للنوم، وهون نشرب القهوة بالصالون دايما. ماشي؟ للنوم للنوم والصالون للصالون. على مهلك روحي، على مهلك، نقى نقى. ايوه ايوه ايوه، عدي روحي. baby روحي. كأنه اندق الباب الصبح. هلا بيني وبينك أنا سمعت إنه اندق الباب، بس مالي خلق أبدا أفتح الباب، قلت ما بدي حدا يعكر علي صباحي. شي واحد عم يتغالص بيكون. طيب معقول تكون أمك جاية تطمن علينا؟ أمي؟ إيه أمك. ليش مو انتو هيك عاداتكم؟ عاداتنا؟ روحي أنا منبه على الكل لبعد 400 سنة ليفكروا يدقوا الباب أول يوم. ميرسي طنط، شكرا كثير على القهوة. شرفتوا وانستوا، بس هي الزيارة ما محسوبة كثير قصيرة، الكم علي زيارة ثانية وتكون طويلة. يا لطيف شو أطول من هيك؟ صار لي ساعة بستناكم لحتى تقري لها الفنجان، وأنا قاعدة على نار بدي أطمن على بنتي، الله يصلحك. خلص أمي، هي اطمنتي عليها بالفنجان وهلا بتطمني عليها بالواقع. يلا روحي اطمني عليها، عن إذنكم. الله معك، السلامة. إن شاء الله يكون فنجانها صح وما يكون صاير لهم شيء. أنا شو بده يصير لهم؟ ما بعرف، بدي أطمن على بنتي دخيلك. أمي شو بده يكون صاير لهم؟ أنا بفتح، رح أورجيك إنه هي أمك اللي على الباب. ماما ليش ما عم بتردوا؟ شوفي ما في شيء. ماما كيفكم؟ الحمد لله، طمنيني أنت منيحة؟ أهلا وسهلا، أهلا وسهلا. منيحة منيحة. شلونك حماتي، شو اخبارك؟ مرحبا ريم. اهلين، ما تواخذونا، بنعرف انه عرسان يعني جايين بكير، حقكم علينا. لا لا ولا يهمك، اهلا وسهلا، تفضلوا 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 حماتي، اهلا وسهلا، نورتوا. قد الساعة؟ قد الساعة؟ صباحية مباركة يا عريس. الله يبارك فيك يا حماتي. ان شاء الله الف مبروك. الله يبارك فيكم يا رب، الله يبارك فيكم. بما اننا مجموعين كلياتنا، شو رايكم هيك نكسبكم على فطور ظريف؟ ما انا هيك عامله حسابي، جبت معي فطور، قلت بركي ما في عندكم شيء تاكلوه، بقى الله يرضى عليك خدهم جهزهم. لا ماما ما حلوة، خلص انا بحضر الفطور. لك عدي انت ما بتعرفي وين محطوطين الصحون، هو بجهز الفطور. ايه ايه براسي انا بحضركم الفطور. لكن انا كمان جاي اساعدك. قد الساعة؟ لين حماتي؟ اهلين، تفضلي تفضلوا. تعي هون. ماما اشتقت لك كثير. اسمعيني هلا، اجت شي حماتك قبلي وجابت لكم فطور؟ لا شو بده يجيبها؟ لانه لو بتفهم بالذوق وبالاصول كانت اجت، بس شو بدك تقولي؟ ايه والله لو ما قصي مزوق ما كنت بعطيكي لهالعيله. لك بس انت عنيده. لكن جوزتك لابن اخي، شوفي اختك جوزتها لابن اختي، يسلم لي علم ربنا شو بحبه لؤي ما في منه، بس انت عنيده عنيده. ماما بحبه، شيلينا من هالقصه هلا. خلص رح اسكت، بس بتفهمي قصي يفهم امه الاصول، لازم كانت تجي وتجيب لكم فطور وتطمن عليكم. حاضر. ما شاء الله معبى من جميعه. يعني ما كان في داعي تتعبوا حالكم. ولو يا قصي، يعني انتم عرسان ما حتعذبوا حالكم هلا. وين ابريق الشاي؟ ليكو. الغطا، وين الغطا؟ ما لقيته، هلا بدور عليه. ان شاء الله دايمة الف صحة وهنا. صحتين صهري. صحتين ريما. عادي ماما. عاوزتك بموضوع. يلا بس خليني ساعدها. عم بقول لك عدي، هي اختك شالت الاكل وهلا قصي بيساعدها. شلون؟ الا اذا بدكم انا اشيل الاكل بشيله. لا لا لا، لا معلش، عم بمزح معك، لا والله عم بمزح معك. لا لا لا، بوس ايدك، لا بوس ايدك، والله لا والله عم بمزح معك. ولا تزعل. عدي حبيبتي، عدي عدي، انا بشيل انا بشيل، ولا روحي ديري بالك على ماما، هي بلكي بدها تقول لك شيء، انا بشيل. كلك ذوق، كلك ذوق. ماما يعني ما كان بتأجل حديثك لبعدين؟ ولك اسمعيني، انا عم بختبره، عم شوفه مزوق ولا كان عم بيمثل علينا بتصرفاته، فهمتي علي؟ لكن حبيبتي هو اخذ عروس مو خدامه، اذا ما نو قدران يساعدك يجيب خدامه، ما نو قدران يجيب خدامه يقوم يساعدك، صح؟ صح صح. ها؟ حطوا الشاي. ايه تقبرني شو مزوق. والله حماتي بنكتب عنها روايات، لا عمل لها فنجان القهوة بلا ما تقول ما أمنا بواجبها. والله عمرك أطول من عمري. دخلك هلا أبوك الله يرحمه كيف هيك لحتى قدر فهم على مخها؟ الله يرحمه، ليش كان يفهم عليها؟ وكل ما يتعود على عادة من عاداتها بيروح مدري شو بيطق براسها وبتغير عادتها. طمنتيني، إن شاء الله ما تطلع أختك مثلها. إيه حبيبي، إيه خلصنا زيارتنا وهلا راجعين على البيت. لا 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 تبعت الشوفير، هلا بناخذ تاكسي نحن. لك لا، شو ما يبعته، عندي 100 مشوار قبل ما اروح على البيت، الله يصلحك والله بيتكسروا اجريي. سمعت لخالتك؟ ايه خلص بعت الشوفير ماشي، يلا 10 دقايق بنكون على الباب. bye حبيبي. يلا الله يرضى عليك، لك تقبر قلبي شو بحبك، لك ما بيرفض لي طلب. طبعا مو انا مجوزته بنتي البكر. حبيبي ماما مو لانه مجوزتي بنتك البكر، لانه بيحبك. ماما كمان قصي بحبك كثير. حواجبه ولا عيونه قالوا له على المغتسل ببين كل شيء. لا يا حماتي والله العظيم انت غلاوتك بغلاوة رورو وحبك بحب رورو. يلا خلينا نمشي، بتكون اجت السيارة لبين ما نطلع. قاعدين حماتي قاعدين. المهم نحن عملنا بأصلنا واجينا شفناكم واطمنا عليكم، مو مثل غيرنا. خلص نحن حنترككم ترتاحوا هلا، انتم عرسان، يلا بخاطركم. امشي ماما. الله معكم. ارتاحوا ارتاحوا، بنعرف الطريق. bye مامي. bye مامي. شفت ماما شو بتفهم بالاصول؟ هي اجت لعنا من الصبح وجايبه فطور، مو مثل امك. يا فتاح يا عليم، امك بتفهم بالاصول، امي ما بتفهم بالاصول. خلص ما علينا هلا، المهم فرجيتك الساعة تبعي؟ لا. الساعة اللي بتضوي بالليل. قصي. ايه تعي. كسروا ايدي. ايه ايه طول بالك وصلنا، يلا. لك تعالوا هون، لك عيب. امي يا مو برضاي عليك، طيلسة ما بدها، مو تقعد وتلبخ، هدول عرسان بنحط لهم الاغراض وبنبارك لهم وبنمشي. يعني يا ماما بدنا نقعد هيك نتعشى ونحط فواكه وحلوة هيك ونشكلس الامور يعني. لا ما بدك تشكلس الامور، قلت لك بنحط لهم اياهم وبنمشي، وهنيك بالبيت بحط لك اكل وحلو وفواكه. امري لله، شرفي. بس رح يجي يوم بتدلليني مثل ما بتدلليه. هلا انت خلص جامعتك ولكل حادث حديث، يلا. شفتي شلون؟ شفتي بتحبيه اكثر مني؟ لك شفتي؟ لك شو دخل جامعتي بالنص؟ لك كلهم شوية مواد حاملهم، والله متمني هيك كون حامل شي جبل بس لارتاح من نقكم. لك هلا حاج تقر. حاج تقر، اصلا ما عاد في نفس، لا للعشاء ولا للحلو. اريح يلا دقي. خليه لابنك المدلع، رح دقه. اهلين بست الكل. اهلين تقبرني، ان شاء الله الف مبروك. الله يبارك فيك يا روحي. نحن مو جايين نقعد، نحط لك الاغراض ونمشي. شو هالحكي ماما؟ شو هالحكي؟ شو جاي على غريب انت؟ عم تحط الاغراض وتمشي، اسمع على الحكي. شو هالحكي يا ماما؟ عم يعذبك هذا ولا شو؟ يعني لا وتشد ايدك. عم تعذبها لامها؟ لا يا امي انا عم عذبك، الله يسامحك يا رب. لا اخي انت بتعرفني شلون الزواج معك اخي، ان شاء الله هيك بيضنا وشنا. حلو، شايفه؟ شايفه التربية تبعك؟ حط الاغراض، حطهم حطهم من ايدك. حطهم. رح فيق لكم رولا دقيقتين نشرب فنجان قهوة. لا لا تقبرني، لا الله يرضى عليك بدنا نروح. لك امي شو تروحي؟ شو بدنا نروح ما نروح ماما؟ بدنا نقعد نتعشى وناكل فواكه وحلو. خلص بناكل بناكل كل شيء. لا ياكلوا لا ناكل، بدنا نروح، اترك رولا مرتاحة، غير مرة بنجي بنتعشى وبنقعد عندكم. لكن غير مرة ماما، غير مرة، بس لروح على الجامعة بتعملوا اللي بدكم اياه، لك الله يخلصني من هالظلم كله. يلا بدك شيء تقبرني؟ لك والله حبيتك تعدي. لا تقبرني، هلا انت اذا بدك شيء حكيني بالموبايل. ماشي؟ يلا يلا فوت امك. بس بدي لك شغله. ولك تعال هون. بس. لا وجع. يلا امشي. لك لك امشي. خلص منيح، بحكي لك بعدين بس تكبر. يلا سلمي على رولا. الله يسلمكم. قول الغرام ما يخليني نام، يسرقني من حالي، ينسيني اللي كان، ما بعرف شو صاير. حلو صوتي؟ إيه صح النوم، صح بدنك، صح الجمال. Baby. دخيله لله. مين اجا؟ اجت ماما واحمد. ليكي شو عملت لها؟ ياي حلوين؟ هذا انت عملته؟ ايه شو حلوين. لسه بدي اعمل لك كل الكنبايات هيك. ودخلك يعني ما كان لحتى تذكرت تقوم بواجبها؟ واجبها؟ تقبريني انت، مو طول الليل كنتي مقضيتيها انه ما بدك حدا يجي وتتذكري وقت ما قلتي لي انه مو بكره تقلها لامك انه تجي من الصبح، ولا كلام الليل غير كلام النهار. مو ضروري انا احب، مهم الواجب والاصول. هي ماما اجت من وش الصبح، حكيت شي؟ لا والله. زعلت شي؟ لا والله. طيب يعني حتى امك ما تنازلت وشافتني واطمنت علي. تقبريني هن بس يعني اجوا جابوا لنا شوية فواكه وغراض، ما رضوا يشربوا قهوة، قهوة ما رضوا يشربوا، ما بدهم يضايقوكي يعني، ما بدهم يفيقوكي، مزوقين كتير، ذكروني بأمك. ايه طبعا مزوقين كتير كمان، ما بكفي اخدوني كنتون. حلوة كتير انتي روحي.